بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبده ورسوله الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته ليوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم. في هذه الآيات من سورة العنكبوت، هذه السورة التي تعالج بوجه عام مسألة الفتنة والابتلاء، والذي هو سنة من سنن الله تبارك وتعالى في عباده. يبتلي الله تبارك وتعالى رسله وأنبياءه بأن يحملهم أمانة الدعوة إلى الله تبارك وتعالى، وأن يصبروا في سبيل ذلك على الأذى. وكذلك عباده المؤمنين، ما من مؤمن يشهد أن لا إله إلا الله ويؤمن برسوله إلا ولا بد أن يبتليه الله تبارك وتعالى ليعلم صدقه من كذبه، كما قال الله في بداية هذه السورة: ألف لام ميم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فلا يعلمن الله الذين صدقوا ولا يعلمن الكاذبين. وسارت هذه السورة في معالجة هذا الأمر من أولها إلى نهايتها. هنا في قول الله تبارك وتعالى: يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون، هذا نداء من الله تبارك وتعالى لعباده المؤمنين أن لا يتشبثوا بالأرض والوطن الذي هم فيه إذا اضطروا فيه إلى غلبهم الكفار وحملوهم على الكفر، فإن الله تبارك وتعالى قد شرع لهم الهجرة، الخروج من هذه البلد إلى بلد أخرى. وجعل الله تبارك وتعالى وطن المؤمن هي عقيدته وهو إيمانه. أي مكان يستطيع أن يقوم فيه بإيمانه ودينه ويظهر شعائر هذا الدين يجب أن يكون فيه. وأما إذا غلب على أمره في وطنه فإنه لا بد أن يفارقه، وقد شرع الله تبارك وتعالى ذلك، بل جعل من يبقى في وطنه مؤثرا الكفر على الإيمان، هذا في نهايته أن يحشره الله تبارك وتعالى مع الكفار، كما قال تبارك وتعالى: إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيما كنتم قالوا كنا مستضعفين في الأرض قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون السبيل فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله عفوا غفورا. وهذه الآيات هي من الآيات التي نزلت بعد ذلك، الآيات المدنية. ولكن هنا في الآية المكية الله تبارك وتعالى قال لعباده: إن احمل دينك، أين تستطيع أن تحافظ على دينك فكن هناك. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة، أرض الله تبارك وتعالى، فإياي فاعبدون. أعبد الله تبارك وتعالى وحده لا شريك له. مفهوم هذا أنه لا يجوز أن تعبد غير الله وأن تطيع الكفار فيما يأمرك به، مؤثرا بقاءك تحت قهرهم وتحت امرتهم وأنت تستطيع أن تفارقهم. فإياي فاعبدون. ثم الأمر الآخر الموت، قال جل وعلا: كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. موت واحد وسيأتي إلى كل إنسان مهما كان، فإذا لا يجوز
عند ذلك أن يؤثر الإنسان الحياة مع الكفر، بل يجب أن يبقى في الإيمان ولو كان يعني يضطره هذا ويلجئه هذا إلى الموت. وسيأتي أن الله تبارك وتعالى يعني لم يبح للمسلم أن يقول كلمة الكفر إلا عند الضرورة، ويقولها بلسانه غير مطمئن يعني قلبه بها، كما قال تبارك وتعالى: من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم. كل نفس ذائقة الموت، تهوين هذا الأمر، وأن ما في نفس، لا نفس الكافر ولا نفس المؤمن، نفس المتمكن في الأرض ونفس الضعيف المتعرض للأخطار، كل سيلقى الموت، لأن هذا أمر قد كتبه الله تبارك وتعالى على كل العباد. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. هذا هو المهم. المهم أنه في رجوع العباد إلى الله تبارك وتعالى يكون هناك التفاضل. فالذي جاء ربه سبحانه وتعالى بعد الموت مؤمنا متمسكا بدينه هذا له الجنة، والذي أتى ربه سبحانه وتعالى بعد الموت ولكنه جاء كافرا موافقا للكفار فهذا يعني مآله النار عياذا بالله. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. ثم قال سبحانه وتعالى: والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين. هذه النتيجة. فهؤلاء الذين فارقوا أوطانهم، وطن من الأرض مهما كان، قد يكون له بيت فيه من الطين، بيت من الحجارة، بيت مما كان، لكن هؤلاء يعني الذين فارقوا هذه الأوطان إلى بعد ذلك وماتوا وهم مؤمنون، فانظر النتيجة: والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا. نبوئنهم، نمكنهم، نسكنهم، نورثهم. تبوأ في المكان بمعنى أنه تمكن فيه، يعني أننا سنمكنهم ونسكنهم. لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار. غرف، وما أدراك بغرف الجنة. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إن في الجنة غرفا يرى ظاهرها من باطنها وباطنها من ظاهرها. قيل: لمن يا رسول الله؟ قال: لمن ألان الكلام وأفشى السلام وأطعم الطعام وصلى بالليل والناس نيام. فهذه الغرف لهؤلاء الذين آمنوا وعملوا الصالحات. غرف في قصور لبنة من فضة ولبنة من ذهب. جنان من قصورها من الذهب الخالص، وجنان قصورها من الفضة الخالصة، وجنان قصورها لبنة من فضة ولبنة من ذهب ملاطها المسك. خيمة للمؤمن، هذه مساكن أهل الإيمان. يقول النبي في الجنة للمؤمن في الجنة خيمة من لؤلؤة واحدة مجوفة، طولها في السماء، ارتفاعها في السماء 60 ميلا. وهذا لا يعرف البشر يعني بتاتا بناء على هذا النحو في الأرض. 60 ميل في السماء. للمؤمن فيها أهلون في كل جنب من جنب، لا يرى بعضهم بعضا من بعد المسافة بين جنبات هذه الخيمة. هذه خيمة، فكيف بالقصر؟ فكيف بالقصر والمنزل؟ غرفا تجري من تحتها الأنهار. من تحت هذه الغرف تجري الأنهار. فأي يعني مقارنة بين وطن هاجر منه المؤمن وبين الوطن الآخر الذي هو وطن الاستقرار، الجنة الذي ينتقل فيه. لا مقارنة بين يعني هذه الدنيا والآخرة. لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، ماكثين في هذه الغرف، مكث لا ينقطع، يعني إقامة دائمة ليس لها حد تنتهي إليه ويقال انتهى جزاؤكم أو انتهى هذه، فيموتوا أو يرتحلوا عنها أو تقفل هذه الغرف أو تنتهي الجنة. لا، بل هم مقيمون فيها إقامة سرمدية لا تنقطع، خالدين فيها. قال جل وعلا: نعم أجر العاملين. حسن هذا الأجر، هذا الأجر الحقيقي.
نعم أجر العاملين. واحد يعمل ثم تكون هذه أجرته، هذا أمر فوق التصور. مهما عمل الإنسان، انظر مهما عمل الإنسان في الدنيا من عمل، لمن يعطيه أجر؟ كم يعطيه؟ ماذا يمكن أن يعطى من أجور؟ لو أعطي الدنيا بكاملها أجر لعمله الذي يقوم فيه، فإن هذا لا يساوي رقعة صغيرة من الجنة ولا شبر من ديت. موضع صوت أحدكم في الجنة خير من الدنيا وما فيها. ثم هذا نعيم الدنيا نعيم زائل، ونعيم أيضا يعني مختلط بما ينغصه، وكل من يعيش في هذا النعيم هو يترقب إما زواله وإما أن يزوله عنه، يرتحل عنه بالموت، وإما زوال ما هو فيه والخوف على بقائه. فهو أمر يعني منغص ولا يمكن أن يصفه. لكن في الجنة لا، دار استقرار ودار بقاء، ودار ليس فيها ما يكدر الخاطر. أي شيء يكدر الخاطر ما في شيء. لا تسمع فيها لاغية، أي لغو موجود، يعني صوت لا معنى له يكدر الخاطر، لا يمكن أن يكون هذا موجودا في هذه الجنة التي الله تبارك وتعالى ذرها وملأها بكل ما هو سعادة وحبور، وأبعد عنها كل ما هو من أمور النقص، ما لا نقص فيها بوجه من الوجوه. فنعم أجر العاملين. وهذا من أعظم يعني تهوين الله تبارك وتعالى على المؤمن الذي يتحمل هذا الدين وقد يبتلى به ويفتن فيه من الكفار. إن هذا انظر يعني هذا التعويض. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون. الذين صبروا على الفتنة وعلى الابتلاء، صبروا على أذى الكفار، على إخراجهم من ديارهم، على التغرب والتشتت والخروج في الأرض، على ما يلقونه بعد ذلك. الذين صبروا على حمل هذا الدين والبقاء عليه وإظهاره. وعلى ربهم يتوكلون، على ربهم لا على غيره. وعلى ربهم يتوكلون جملة هنا تفيد الحصر، أنهم لا توكل لهم إلا على ربهم سبحانه وتعالى. والتوكل هو تسليم الأمر لله تبارك وتعالى، واعتقاد أن مصائر العباد كلها بيديه، وأن مصائر الأمور كلها إليه سبحانه وتعالى، وأنه هو المتصرف في عباده، وهو المتوكل بشؤونهم سبحانه وتعالى، وأنه ما شاء كان وما لم يشأ لم يكن. فبعد أن يبذل الإنسان جهده يسلم أمره لله تبارك وتعالى. هذا معنى التوكل، تسليم الأمر لله تبارك وتعالى بعد ما أن يبذل الإنسان ما في طوقه وما في مكنته من الأمر. وهذا كله في أمور الدنيا وفي أمور الدين. ففي أمور الدنيا يبذل الإنسان السبب للرزق ولإبعاد الشر عنه ولجلب الخير عنه، ويتوكل بعد ذلك على الله. وكذلك في أمور الدين يبذل السبب ويسلم الأمر لله تبارك وتعالى، في جهاده، في حربه، في علمه، في عمله. هم متوكلون على الله تبارك وتعالى لا على غيره، يرى أنه ربهم وأنه هو المتولي أمورهم سبحانه وتعالى. الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون. ثم هون الله تبارك وتعالى مسألة الرزق، وذلك أن الخوف يعني قد يأتي الخوف لأهل الإيمان من أن يتمسكوا بدينهم من أن يحرموا يعني ما هم فيه من رزق، من تجارة، من صناعة، من غيرها، من بيع، التعامل مع هؤلاء الكفار فيحرمونهم هذا التعامل، يحصرونهم، يطردونهم من أرضهم وأوطانهم فيتركوا أموالهم. فالخوف على الرزق. قال جل وعلا: وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم. وكأي من دابة، كثير، كأي كثير من دابة، دواب كثير، لا تحمل رزقها على ظهورها الله يرزقها وإياكم. يعني أنها مع أنها لا تحمل رزقها لكن الله تبارك وتعالى يرزقها يوما بيوم، وساعة
ساعة بساعة، فهي ترزق وإن كانت لا تدخر قوتها ولا دين. نحو الطير، فالطير هذه كلها من مخلوقات الله تبارك وتعالى لا تحمل رزقها. طيور تهاجر من القطب إلى القطب، ومن أماكن باردة إلى أماكن حارة، ومن أماكن الحارة أحيانا إلى أماكن الباردة عودة، وهي تقطع آلاف الأميال، ومع ذلك تسير في هذه الرحلة كلها لا تحمل الأقوات معها، لا أقوات ولا أزواد، ولا تحمل كذلك مياه للشرب، وإنما تسير وتقطع هذه الفيافي وتنزل وهي سائرة. بعضها يقطع المحيط كلها، يقطع المحيط ثم تأتي ويرزقها الله تبارك وتعالى في المكان هذا المجهول لها بالنسبة إلى أن تنزل له، وأنها ستجد رزق تأكله. فهي دواب الله تبارك وتعالى يرزقها وهي لا تحمل يعني هذا الرزق، والله تبارك وتعالى يهيئ لها ما يرزقها. وبقيت هذه يعني الطيور بآلاف الآلاف وبملايين الملايين منذ أن خلقها الله تبارك وتعالى، وهي على هذا الحال لا تحمل رزقها. وكثير كذلك من الدواب التي خلقها الله تبارك وتعالى لا تحمل رزقها، بل ولا تدخره، والله تبارك وتعالى يرزقها. وقد قال صلى الله عليه وسلم: لو توكلتم على الله حق توكله لرزقكم كما يرزق الطير تغدو خماصا وتروح بطانا. فالطير تغدو من أوكارها ومن أعشاشها، تغدو في الصباح، الغدو هو الذهاب في الصباح، وتذهب، ليس لها مخزن قد خزنت فيه الطعام لتأخذه وتأتي به، وإنما يرزقها الله تبارك وتعالى في غدوتها هذه برزقها، ثم تعود في النهاية بطان قد امتلأت بطونها، فتطعم هي وتطعم فراخها وصغارها. والعش ليس فيه مخزن، عشاش الطيور ليس فيها مخزن. فقول النبي صلى الله عليه وسلم: لو توكلتم على الله حق توكله لرزقكم كما يرزق الطير تغدو خماصا وتروح بطانا. فالله تبارك وتعالى يطمئن المؤمن أن مسألة الرزق هي عند الله تبارك وتعالى، وأن الله تبارك وتعالى هو وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. فما من دابة إلا والله تبارك وتعالى يهيئ لها الرزق. في دواب تخزن رزقها، تأتي بالطعام وتخزنه في أعشاشها ومخازن لها مثل النمل، يخزن طعامه ويخزنه قد يكون من عام لعام. وفيه دواب الله تبارك وتعالى يرزقها يوما بيوم. فالله هو الرزاق سبحانه وتعالى لعباده لكل هذه. وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وأنتم كذلك، رزقكم من الله تبارك وتعالى. فمن أين رزقكم؟ من الذي ينزل المطر؟ من الذي يخرج الزرع؟ من الذي يقسم هذه الأرزاق على العباد فيوسع على هذا ويضيق على هذا؟ كل هذا إنما هو بيد الله تبارك وتعالى، ويد الله ملأى سحاء الليل والنهار. ألم تروا ما أنفق منذ خلق السماوات والأرض فإنها لم تغض ما في يمينه. فالله سبحانه وتعالى هو مالك أرزاق العباد وهو موزعها سبحانه وتعالى، وهو السميع العليم، السميع لكل خلقه، العليم بهم سبحانه وتعالى. إذن هذا تطمين من الرب تبارك وتعالى. واعلم أيها العبد أن الله لا يضيعك، أن ربك سبحانه وتعالى لن يضيعك، وأنك لا تقول بأني إذا خرجت في سبيل الله وهاجرت مت جوعا. اعلم أن هذا الأمر أن رزقك مكتوب عند الله تبارك وتعالى. وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم. ثم عاد بعد ذلك سياق الآيات إلى بيان سخف عقائد هؤلاء الكفار. قال جل وعلا: ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله فأنى يؤفكون. ولئن سألتهم، سألت هؤلاء الكفار المشركين من العرب من خلق السماوات والأرض، السؤال يراد به تقريرهم. وسخر الشمس والقمر، والتسخير هو التذليل، إقامة الشمس والقمر في مداراتها قائمة مسخرة مذللة،
والله تبارك وتعالى أخبر أن هذا بحسبان، وأنها يعني تسير في مدارها طائعة لله تبارك وتعالى. فاستوى إلى السماء دخان فقال لها والأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين فقضاهن 7 سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم. فهذا تقدير الله تبارك وتعالى. فهذه المصابيح التي أقامها الله من النجوم وهذه الشموس، هذه قد أقامها الله تبارك وتعالى وسيرها كما يشاء الرب تبارك وتعالى، سخرها على هذا النحو. وسخر الشمس والقمر. من الذي فعل هذا؟ لو سألتهم من فعل هذا ليقولن الله. هذا اعتقادهم. قد كان هذا اعتقاد العرب في أن خالق السماوات والأرض ومسخر الشمس والقمر هو الله سبحانه وتعالى الذي في السماء، رب السماوات والأرض سبحانه وتعالى. قال جل وعلا فأنى يؤفكون. فأنى يؤفكون. فكيف، أن هنا بمعنى كيف يؤفكون، يقلبون. شلون تقلب بعد ذلك عقولهم وقلوبهم وتنتكس هكذا؟ فإذا كنت تعلم بأن الله تبارك وتعالى هو خالق السماوات والأرض وهو مسخر الشمس والقمر، فكيف تعبد غيره؟ كيف تتوجه إلى غيره؟ كيف لا تؤمن به؟ كيف لا توحده سبحانه وتعالى بعبادتك؟ فهذا هو الملك الذي يملك السماوات والأرض والذي يسخر الشمس والقمر، الذي هو له هذه القدرة وهذه العظمة، هذا الرب العظيم سبحانه وتعالى. إذن يجب أن تستسلم له، أن تستسلم لأمره، أن تسير، أن تطيع هذا الرب، لأنه هو مالك كل شيء سبحانه وتعالى. قال جل وعلا فأنى يؤفكون. كيف يقلبون على رؤوسهم وتنقلب عقولهم وقلوبهم وتنتكس هذا ويتخذوا من دون الله أنداد يعبدونهم مع الله تبارك وتعالى، والحال أنهم ليس لهم أي شركة في هذه السماوات والأرض. ثم قال جل وعلا الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له إن الله بكل شيء عليم. الله سبحانه وتعالى هو الذي يبسط الرزق، وبسطه توسعته، يوسع الرزق لمن يشاء. وقد يدخل هذا التوسعة للمؤمن والكافر. قد يكون كافر يبسط الله تبارك وتعالى في رزقه ويكون هذا فتنة له وإعماء له. ولا تعجبك أموالهم ولا أولادهم إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا. لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد. سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم إن كيدي متين ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى. فالله له حكمة، قد يوسع على الكافر وقد يوسع على عبده المؤمن سبحانه وتعالى. كذلك عطاء منه ومنا منه وفضل منه سبحانه وتعالى لإيمانه ولتقواه ولعلم الله تبارك وتعالى من أن هذا نافع له، وهذا على كل حال أو اختبار له، يختبر بتوسعة الرزق هل يشكر الله تبارك وتعالى أم لا. قال هذا من فضل ربي ليبلوني أشكر أم أكفر، ومن شكر فإنما يشكر نفسي ومن كفر فإن ربي غني كريم. الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده مؤمنا كان أو كافرا ويقدر له. يقدر الله تبارك وتعالى، يقدر لهذا الرزق سبحانه وتعالى، فهذا عنده بمقادير سبحانه وتعالى. فرزق الله تبارك وتعالى لعباده بمقادير، إنزاله في الأرض فإنه من حكمته سبحانه وتعالى. قال جل وعلا ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء إنه بعباده خبير بصير. فالله تبارك وتعالى يعني يقدر للرزق بين العباد سبحانه وتعالى فيبسطه ويوسعه على من يشاء سبحانه وتعالى. إن الله بكل شيء عليم. إن الله بكل شيء عليم، كل شيء فالله تبارك وتعالى به عليم سبحانه وتعالى، عليم بالعباد، مقادير الرزق كيف يوزعها، لما يوزعها، ما الحكمة في هذا، كل هذا يعني إنما هو واقع بعلم الله تبارك وتعالى. ثم كذلك سؤال آخر للتقرير عند هؤلاء الكفار ولبيان سخف اعتقادهم وأنهم خارجون عن يعني بداهة العقول. قال جل وعلا ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها ليقولن الله
قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون. ولئن سألت هؤلاء الكفار كفار العرب، وهذا اعتقادهم السخيف الذي يدل على غير عقل، من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها. هذا ماء المطر الذي هو الحياة، لا حياة إلا به، وزعه الله تبارك وتعالى على هذه الأرض، ينزل من السماء من السحاب في السماء، لأن السماء هي كل ما علاك فهو السماء، ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها. تحيا الأرض، تربو عندما ينزل عليها المطر وتهتز، ثم يخرج الله تبارك وتعالى منها من كل زوج بهيج. فأحيا به الأرض من بعد موتها، بعد أن تكون خاشعة ميتة لا حياة فيها، فإذا بها بالمطر تحيا. الأرض تحيا ويحييها الله تبارك وتعالى بعد ذلك، يعني الأرض في ذاتها تحيا، تهتز وتربو، ويحييها الله تبارك وتعالى بالنبات الذي تنبته. لا يقولن الله، هذا اعتقادهم كذلك، هذا من عجائب الأمور، يعتقدون بأن الله تبارك وتعالى هو فاعلها، وأن هذه الآيات هي من صنعه سبحانه وتعالى وليست من صنع غيره. قال جل وعلا قل الحمد لله. الحمد لله على نعمائه وإفضاله، فهو الذي له الحمد سبحانه وتعالى، له الحمد في الأولى والآخرة. هذه إفضال الله ونعماؤه، إنزال المطر وأحياء الأرض، هذا من يعني بركات الرب تبارك وتعالى، هذا من فعله وصنعه مما يحمد الله تبارك وتعالى عليه، بل الحمد كله له، لأسمائه ولصفاته ولأفعاله، فهذا فعله الجميل بخلقه وعباده سبحانه وتعالى، أن أنزل لهم هذا المطر وأنبت لهم يعني هذا الزرع. قل الحمد لله. ثم قال جل وعلا بل أكثرهم لا يعقلون. بل أكثرهم هؤلاء الكفار لا يعقلون، لا عقل لهم، لأن من يؤمن بأن الله تبارك وتعالى هو منزل المطر من السماء ومحيي الزرع، وهذا الذي بيده حياة الناس، كيف ينصرف إلى عبادة غيره؟ كيف يتخذ له إلها غير الله تبارك وتعالى يعبده ويتقرب إليه؟ من يعتقد هذا؟ فأخبر الله تبارك وتعالى بأن هؤلاء لا يعقلون، لا عقول لهم، وإلا فإن يعني إيمانهم بالله تبارك وتعالى في غاية التناقض، كما قال جل وعلا وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون. كيف تؤمن بأن الله تبارك وتعالى هو خالق السماء والأرض، هو منزل المطر، هو محيي الأرض، هو الذي بيده الأمر كله، ثم تتخذ ند لك مع الله تبارك وتعالى تعبده وتجعله مساو لله تبارك وتعالى، مساو في العبادة، مساو في التعظيم، في الدعاء، تدعوه، تذبح له، تنذر له، تجعل له نصيب من يعني خضوعك وإسلامك، ونصيب من عبادة قلبك. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله، الذين آمنوا أشد حبا لله. كيف يكون هذا؟ بل أكثرهم لا يعقلون. ثم قال جل وعلا وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. على تهوين وبيان حقيقة هذه الحياة بالنسبة إلى الحياة الأخرى. فقال جل وعلا وما هذه الحياة الدنيا، الدنيا القريبة، والثانية الحياة الثانية الآخرة البعيدة. قال جل وعلا ما هي إلا لهو ولعب، يعني أن حياة الإنسان فيها اللي هو غير المؤمن إنما هو يلهو ويلعب فقط، فهي للهو وللعب، ووقت قليل يمضي كأنه وقت للهو واللعب. وقدم الله تبارك وتعالى اللهو لبيان يعني فساد هذه الحياة وعدم قيمتها، واللهو ما يتلهى به الإنسان عن الأمر، وقد يكون وراءه الأمر العظيم لكن يتلهى بهذا الأمر ولعب. ثم قال جل وعلا وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. دار الآخرة الجنة، لهي الحيوان، الحياة الحقيقية. الحيوان بزيادة الألف والنون من الحياة للمبالغة. لو كانوا يعلمون، لو كانوا يعلمون الفرق بين هذه الدنيا وبين الآخرة. نعود إن شاء الله لهذه الآية مرة ثانية الحلقة الآتية إن شاء الله. استغفر الله لي ولكم من كل ذنب. صلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد.
بسم الله الرحمن الرحيم كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب صدق الله العظيم.